في فيديو النهاردة هقدم لكم طريقة عمل مقلمة جديدة سهلة وبسيطة. هشتغل بخيط السلسلة. الخيط ده سمكه 3 ملي، وهستخدم إبرة 4 ملي. نعمل عقدة البداية و11 سلسلة. من السلسلة التانية نشتغل 10 غرز حشو. سلسلة ونبدأ السطر التاني ونشتغل حشو في الحلقتين من أول غرزة. بس في الغرزة الأخيرة نعمل 3 حشو. سلسلة ونشتغل السطر التالت من 12 غرزة حشو. سلسلة ونبدأ السطر الرابع. وفي الغرزة الأخيرة نشتغل 3 حشو. كده عدد الغرز وصل 14. نشتغل 20 سطر ثبات كلهم من 14 غرزة حشو. السطر ال25 بنشتغل أول 11 غرزة حشو. وفوق آخر 3 غرز نعمل غرزة حشو واحدة. نشتغل السطر ال26 من 12 غرزة حشو. نبدأ السطر ال27 ونعمل أول 9 غرز حشو. وفوق آخر 3 غرز نشتغل غرزة حشو واحدة. وبعدين نشتغل السطر الأخير من 10 غرز حشو زي السطر الأول.
بالطريقة دي عملنا شكل الدوران الجميل ده. سلسلة واشتغل غرز سحب على الحرف ده كله. هنا هنعمل غرزة واحدة قدام كل سطر، يعني 28 غرزة سحب. دلوقتي هشتغل بلون مختلف. بسيب حوالي متر من الخيط واعمل سلسلة من غير ما نقطع الخيط اللي كنا بنشتغل بيه. وهشتغل غرز حشو فوق غرز السحب كلها في الحلقة الأمامية، والخيط ده هيكون في قلب الغرز بالشكل ده. لما بخلص بشد طرف الخيط. فوق السطر ده هشتغل سطرين كمان. دلوقتي هشتغل دورة كاملة بغرزة السحب. بكملها حوالين القطعة بالكامل.
وبنفس الأعداد والطريقة أشتغل قطعة تانية. عند خياطة السوستة نراعي إنها مش هتكون على الحرف، هنخيطها على السطر اللي قبل الأخير. بعد كده نعمل عقدة بداية و6 سلسلة، ونشتغل بعرض 5 غرز حشو 60 سطر. وبثبت الجزء ده خياطة بس من الداخل. ببدأ من الغرزة ال10 من الجنب. الخياطة مش هتكون على غرز السحب اللي بره، هتكون على الحلقات اللي جوه دي.
وخيط الجهة التانية بنفس الطريقة. لو عجبكم التصميم اكتبولي في التعليقات، واستنوني في فيديو جديد.